مساء الخير عليكم. النهارده معانا واحدة من أهم الماركات اللي موجودة في العالم، وهي ماركة فاصل. ماركة فاصل بدأت سنة 1984، وهي تعتبر دلوقتي من أهم الماركات الموجودة في الفئة السعرية بتاعتها. حققت نجاح كبير قوي في السوق المصري. معانا النهارده واحدة من أشهر الموديلات في ماركة فاصل، موديل رجالي اسمه FS 4735 اي. كان الأول بينزل بنفس الرقم بس من غير حرفين اي. الموديل ده حقق نجاح كبير جدا على مستوى العالم. في ميزة كبيرة قوي بقى في الموديل ده، انه هنا في سوستة بطريقة معينة يقدر ان العميل نفسه هو اللي يفكها ويركبها. نقدر نجيب ستريب تاني. الستريب ده متوسط سعره حوالي 450 جنيه، فتقدر تجيب لون واتنين وتلاتة على نفس الساعة. وده من ضمن الحاجات اللي شهرت ماركة فاصل في العالم كله، حكاية تبديل الاستيكات. فانت تقدر تشتري ساعة واحدة ومعاه كذا استيك يغير شكلها. وبقالهم فترة بينزلوا في نفس العلبة أوستيكات، يعني تشتري ساعة معاها أوستيكين أو تلاتة، وتركيبها سهل جدا للعميل. ودي علبة فاصل، بتيجي أشكال كتير وألوان كتير. جوه علبة فاصل ده الضمان بتاعها. طبعا لو بتشتري ساعة من أي مكان لازم تتأكد إن في هنا ختم المكان اللي أنت شاري بيه، والريفرنس نمبر بتاع الساعة، وتاريخ الشراء. دي كل المنافذ البيع اللي بتتباع فيها في العالم كله. كتالوج بيبقى فيه كذا لغة، بيشرح كل الموديلات بتاعتها.